يعطيك، شوف، يعطيك 100 درهم. سير اخويا، الله يسهل عليك، سير. والله تنظن. اخويا، كندبر على راسي. حيد حيد، جاي ال client، حيد. السلام عليكم. خير اختي، بخير؟ الحمد لله. هاني، الامور بخير هنا. بخير. سمعت اخويا، علاش كتسول؟ أنا كنسول. ما سولتك، ما فيها والو، فيها شي حاجه؟ فيها بزاف. شنو سميتك؟ مسوقش فيا اخويا شنو سميتي. حيد حيد، جاي ال client، حيد. شنو client؟ دابا قول لي، اش واقفة ديري هنا؟ والله تنظن. اخويا، كندبر على راسي. دبر على راسك؟ اه. شحال كتخرجي؟ انت علاش كتسول؟ شحال؟ وانا شو، انا شفت الطوموبيل اللي وقفتي معاه، بقيتي كتهضري معاه، ما تفاهمتوش ولا كيفاش؟ اه. واش ما تفاهمتوش؟ وانت مالك اخويا؟ كيفاش ما تفاهمناش؟ تفاهموا ولا ما تفاهموش، شغلك هذاك، شغلي هذاك. دابا ما كاين حتى مشكل. دابا الطوموبيل ما مشيتيش معاه، مشي معايا انا، واخا عندي موطور. اش بيني وبينك اخويا باش نمشي معاك؟ ماشي معايا انا، غنخلصك. بشحال كتخرجي؟ بشحال؟ خويا. شحال؟ قولي بشحال كتخرجي. علاش الهضرة كاملة بحال الخريج؟ واه، بشحال كتخرجي نخلصك. دابا ما وقع والو. بشحال كتخرجي؟ علاش كتسول؟ واعرة هادي. شحال كتسول؟ سولتك، جاوبيني عادي. لا حول ولا قوة الا بالله، كل نهار. دابا شحال بغيتي؟ شحال بغيتي؟ من الاخر غدوزي معايا ليلة زوينه. شحال كتخرج؟ نمشي مع بنادم، شحال كيعطيك؟ 3000، 4000، كل مرة واش. 3000، 3000 ريال؟ لا واه، 400 ريال، 3000 درهم، 4000 درهم. 3000 درهم ليله؟ اه سيدي. كدوي من نيتك؟ الا كندوي من نيتي. دابا الله يرحم الوالدين، كان منك مرحبا، ما كانش منك سير. شوف، انا نعطيك، شوف، نعطيك 100 درهم. سير اخويا، الله يسهل عليك، سير سير. 100 درهم؟ 100 درهم. سير ليا خويا، الله يرحم باك وجود فاش ليا في الرزق. ها؟ سير، خليني نقلب على راسي، سير. 100 درهم، ماك 100 درهم، ما تمشيش. طلعي طلعي، يلاه نمشيو عندي لا. الدار. خويا، ما غاديش نطلع، لا. اش عندك الدار وعندك؟ لا سيدي، ما بغيتش او بزز. كاين مال دابا غادي طريق دابا كتمشي فيها على قبل 3000 درهم. ايوا اخويا، قبح الله الفقر، ما لقينا حتى شي حل اخر. مشينا باش نخدموا خدمة ديال الحلال، كتلقاو فهمتي واحد كيتحرش بيك، واحد ما باغيكش. لا، هما نخرجوا ليها نيشان. خرجتي ليها نيشان. دابا انت صرعتي زعما، طفرتي. ايوا. والديك كاين عندهم هادشي والدين، عادي كاين زعما؟ بزاف ديال الحوايج هما ما عارفينش، ولكن ما عارفينش. كاينين بزاف ديال العوامل اللي كيخليو الانسان يخرج لهاد الطريق هذه، حتى حد ما لقاها كيف بغاها. وبعدي من الطريق وخدمي خدمة نقيه. قلت لك خدمة ديال الحلال، ما بغاش عباد الله هاد الوقت هذا باش كتخدم شي خدمة ديال الحلال كتصاوبي راسك، كتبغي تكون نيت مع راسك وتكون انت مستقل، بداش ما كيخليوكش. دابا طلعي يلاه معايا، عندك 100 درهم. لا خويا، ما غنمشيش. وما غنعطيك حتى سنه، ما غنقيسك ما والو. عطاك 100 درهم وسيري بحالك، كدوشي وسيري بعدي من هادشي هذا. لا خويا، سير، الله يرحمك الوالدين. ما تمشي، راه شاد ليا باب الرزق، خليني باب ندبر الرزق؟ على راسي. شوف، هذا هو الرزق عندك؟ واش كدوي من نيتك؟ واخويا، كل واحد وحالته، انا هادي حالتي ولفت. دير واحد القضيه، شوف، بعدي أيوة. من هادشي ودبر على خدمه، انا نوقف معاك ندبر لك على خدمة مزيانه. خويا، كنقول لك ما كرهناش، ولكن والله حتى شوفي، كنهضر معاك ندبر لك على خدمه، خصك انت شكون اللي باغي تبعدي من هادشي. بان لي بالك دابا. الله يصايب وصافي، الله يدير شي شاوي ديال الخير. غتخدمي خدمة شريفه ومع الناس ومع حالهم ان شاء الله وفق. خدمة شريفه، بقى باغي شريف، بقى باغي شي واحد. ناري، انا نمشي. وسير اخويا، سير، الله يرحمك الوالدين، سير قلب على راسك، الا عندك ما يدار سير قبل، سير. كنهضر معاك. خويا.